اذا كان اكو شخص باكستاني يسكن كندا، عنده جنسية بريطانية، سال اثنين من اهل الخبره، واحد بحريني وواحد لبناني، من هو المرجع الاعلى اللي اقلده؟ يقول له المرجع الايراني اللي يسكن النجف. سبع جنسيات دخلت. اكو اشكال؟